اهلا وسهلا بكل حبايبي، وحشتوني قوي قوي قوي. النهارده طلعت علشان اقول لكم على حاجه حصلت مع غاليه شخصيا. الحاجه دي ما هياش حكايه ولا هي من الخيال، ده حصلت معايا والباب في الباب مع جارتي. وقالوا على راي المثل اللي يدق يتعب والفايت على العايط نقصان عقش. عارفين ايه اللي حصل؟ ان ربنا سبحانه وتعالى مدينا نعم كتير قوي قوي ممكن ما نبقاش حاسين بيها. من النعم دي جارتي دي ربنا ما يبليكوا ولا يبلى اي حبيب، جالها شويه مرض. عارفين جوزها هو اللي وقف معاها رغم ايه بقى؟ ان كان بينهم خناقات زي اي بيت، خناقات ومشاكل ونقر ووجع قلب، وكانت تيجي تشتكي لي منه مصانع الحداد. أما أول ربنا مدها شوية مرض، أول واحد يقف جنبها يكون هو. خد لحد ما كنتش مصدقة إن بعد ده كله هو الوحيد اللي يقف جنبها. سوق يروح، شقة ينظف، مواعين يغسل، عيال يودي مدارس، وقف جنبها واقفة لا أولها ولا بعدها. الست أول ربنا ما شفاها جت ودقت عليا الباب. قعدنا كده بقى نتسهر زي ما إحنا بنتسهر ونشرب كوباية شاي. قالت لي: عارفة يا غالية، انا قعدت مع نفسي ولقيت ان ربنا نعمه كتير قوي، واول نعمه كان ربنا مديهالي وما كنتش عارفه قيمتها. لو كنت بصيت حواليا كنت لقيتها بسهوله، لكن اعمل ايه، لقيتها بعد صعوبه جامده. وغير كده كمان قالت لي: انا دايما كنت اقول كده ايه، طب انا ما فيش عندي حاجه حلوه، لكن دلوقتي قالت لي عارفه ابص لنفسي هلاقي حواليا حاجات كتير كويسه، لان نفسي دي حاجه كبيره قوي مش لازم ازعلها، ولو ضحكت اضحك من قلبي، ولو زعلت ارمي الزعل ورايا وارمي الوحش كله ورايا وادور على الحلو. قلت لها: زين ما فكرتي. رجعت الست بقى لحاجه مهمه قوي قوي، قالت لي: يا غاليه، دايما البني ادم اللي ربنا مديله نعم ما بيشوفهاش، لازم يبص في المراية أو يفكر كويس علشان يلاقيها. فلازم نحمد ربنا على نعمه، لأن نعمه كبيرة قوي قوي. وزي أنا ما قلت لها: خلاص ما تزعليش، الفايت على عايط نقصان عقل يا أختي، وديك عرفتي إن الدنيا كلها من فاتة، وإن الحلو لازم يبقى قدامنا والوحش نرميه ورانا. فشفتوا بقى إن ربنا نعمه كتير ونعمه حلوة. نحمد ربنا، ده من حمد وزاده، والحمد بربنا يكتر النعم ويشيل الوحش عننا. يا رب ما اشوفش في حبايبي اي حاجة وحشة. وبشكر كل حبايبي اللي على الصفحة اللي بيبعتولي، واللي عنده مشكلة ولا اي حاجة يفضفض مع غالية، ما غالية زيكم يعني، غالية خالية من الهموم. اشوفكم الاسبوع الجاي على خير، ونشكر ربنا ونحمده كلنا على الصفحة. مع الف سلامة.